اعطيني ربطتين معلم. خبز ما ضل، سكرنا نروح على الباب. لك بدي خبز، حط لي ثلاثة بسرعة معلم يكونوا سخنين. مالي فاضي، سكرنا بدنا نروح على الباب. سكرني. ماني فاضي، بدنا نروح على البيت. هلا الكل صار مشغول بده يسكر، تضربوا انتوا محلاتكم. لك ايش في؟ ليش انا عم تركض؟ لك رايحين على مدينة الباب، في سحب ل STB بازار. كل هالشي كرمال السحب؟ لك ايه الشغلة فيها جوائز، شو ما بدك تسجل؟ إذا الشغلة فيها جواز ايه بسجل. أبو عبدو الملقب بدهنه. لك لا، حتى تدخل بالسحب مع STB بازار لازم تسجل اسمك وبياناتك الحقيقية. ايوه يعني هلا انا بربح؟ مع STB بازار دايما بتكون رابح. يلا على الباب.